على آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وخير الأمور عبادتها، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبالسند المتصل منا إلى الشيخ الإمام الهمام الحافظ الحجة أمير المؤمنين في الحديث محمد بن الحسن الشيباني رحمة الله تعالى عليه. اللهم انفعنا وارفعنا بعلومه وعلومكم أجمعين، آمين. باب أدنى ما يتزوج الرجل عليه المرأة. وبه قال أخبرنا مالك قال حدثنا حميد الطويل عن أنس بن مالك أن عبد الرحمن بن عوف جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم وعليه أثر سبرة، فأخبره